هاد الفيديو ده غنقدم فيه جوج نصائح، النصيحة الاولى والثانيه. الاولى، ملي تبغي تبدل l'afficheur عرف اش من afficheur غتبدل. غتقول لي انا ما عارفش، انا كندير مول التليفونات، مول التليفونات هو اللي كيحكم في l'afficheur. الغريب في الامر ان هاد l'afficheur تقامت على مولاها ب 700 درهم. هادي مولاها ركبها بشحال؟ ب 700 درهم، ما ساوياش 200 درهم. علاش ما ساوياش 200 درهم؟ هذه ارخص qualité كاينه في السوق، اللي فيها هاد المجموعة ديال ال IC يات. هنا فيها مجموعة ديال ال IC يات، فيها مجموعة ديال les composants هنايا، فهذه ارخص afficheur كاينه في السوق. دابا تخيل معايا ان يكون عندك مشكل في ال afficheur، يعني غتبدل ال afficheur، الله يعاون الله يسخر. دابا المشكل فين ولا ان ال afficheur هاي تبدلات. المشكل الثاني هو ان ال carte mère ضربات. هذه 13 Pro، ال carte mère ضربات بسبب afficheur. دابا غنضطروا نهزوا الطبقات ديال ال carte mère باش نعرفوا بالضبط في المنظومة ديال الاضاءة تعطى واحد الجهد اكثر من الطاقة ديالو. كيفاش تعطى واحد؟ وهنا في الاخر غنعطيكم النصيحة الثانيه، هي كيفاش غنميز ما بين afficheur مزيانه و afficheur copie غير من شوفات العين. ما تحتاج لا تحل التليفون، ما تحتاج تقلب لداخل، ما والو، تشوفها تعرفها afficheur original ولا ماشي original. شاعله؟ لا، ما تحتاجش. طافيه؟ يعطيك بحال المرة الجاية نعطيك afficheur مورا الفيديو هذا نعطيك afficheur بحال هكا طافيه، غتعرفوا واش original ولا ماشي original. متفقين؟ خليك معايا. اشنو وقع في التليفون بالضبط؟ دابا هاد التليفون normalement التغذية ديال ال afficheur ملي كتخدم من ال carte mère، يعني التغذية المباشرة ديال ال carte mère ديال l'afficheur كتاخذها من carte mère، d'accord. هادي عندها منظومة اخرى ديال الاضاءه، يعني عندها منظومة اخرى، اذا باغا جهد اضافي، باغا ampérage اخر، باغا فولت اخر. بمعنى انها كتاخذ الفولت اللي كتغدى به من l'afficheur، وهنا كيولي اش كيولي؟ كيولي consommation ديال ال batterie مبالغ فيه. علاش؟ اش كيولي؟ double consommation. كتولي ال carte mère كتنتج واحد الطاقة باش كتضوي على l'afficheur وتصيفط التغذية ديال l'afficheur، و en même temps l'afficheur كتاخذ داك الفولت وكتطلب المزيد باش تعاود تخدم هاد المجموعة ديال les composants وهاد المجموعة ديال ال IC يات وتنتج لنا طاقة اخرى. اذا هنا كيولي واحد الضغط على ال batterie وكيولي واحد الضغط مباشر على ال IC المسؤول على الاضاءة وعلى البيانات. فوقع مشكل في ال carte mère، ولات كترديمارا كل 3 دقائق، 4 دقائق. دابا غنعطيكم كيفاش نعرف ان afficheur original من afficheur copie ديال السوق من شوفه العين. وهذه القضية ما كايناش غير في الايفون، باش ما تخرجوش ليا، ماشي غير في الايفون، في الايفون وفي ال série الاخرى ديال الاندرويد. هنا غيبان لكم واحد ال cercle كحل، كيكون واحد ال cercle كحل هنا، شي هو هنا. هاد ال cercle كحل هذا الا كان عريض كبير l'afficheur copie، afficheur ديال السوق. الا كان رقيق afficheur original. حقاش l'afficheur original كتاخذ ال max ديال l'afficheur. بالمصطلح الناس اللي كيبيعوا l'afficheur اش كيقول لك؟ واش بغيتيها big ولا سمول؟ اذا كاينه afficheur small وكاينه afficheur big، يعني afficheur كبيرة و afficheur صغيره. واخا هذيك الكبيرة ديال السوق ما كتكونش في الكبر ديال ال original، واخا كتكون ديال السوق ما كتكونش في الكبر. هنا نعطيك واحد المثال باش نشوف واحد l'afficheur عندي هنايا. voilà هذه 13 Pro، ما عرفتش واش غيوضح عندكم هنايا الفيلم ولا ما غيوضحش. هاد ال cercle اللي كيكون لتحت هنا الا كان عريض بزاف كبير بزاف copie او copie، كان عريضة شوية médium، كان رقيق غادي بحال هكا سميطه رقيقه من هنا سميطه رقيقه من هنا، هادي راه original 100%. متفقين؟ ما عرفتش واش غيبان لكم واحد ال plan. ها هو هاد ال cercle هذا الكحل، ها هو هنا باين شي، ها هادي ديال السوق، هادي ماشي original. شي هاد ال cercle هذا غليظ، ولا كان رقيق ديال رقيق راه original. اذا المرة الجاية اما الشوفه ديال العين ديرها، غيبان لك ال cercle غليظ ديرها خويا l'afficheur مدرحه عيانه لا علاقة. كان السميطه رقيقه دايزه رقيقه راه original. علاش؟ نعطي واحد المثال، نعطي واحد المثال هنا. هذه original، شي الخط رقيق، الخط هذا هو الخط اللي دويت لكم عليه، كيكون رقيق ما عريضش بزاف. هادي ها هو الخط ديالها غليظ شي، والدوره هنا غليظة شي. هادشي في سامسونج وفي الايفون. هاد ال cercle غليظ، هادي غليظ ودايره الدورة غليظه، اذا هادي copie. هادي شي كي دايرة كتبان هذا رقيقه، دايرة رقيقه، هادي original. اذا l'afficheur original نعرفها غير من هادشي، بلا ما نحتاج نحل التليفون ونقلب التليفون. اعانكم الله.